طلاب، راح تتوزع نتائج نصف السنة. أول طالب الأول على الشعبة حسين محمد، كله ميات، تصفيق. مصطفى جليل، وين هذا الاسم؟ أول مرة أشوفه من بين الأوائل. نعم ست، انا مصطفى جليل. أنت معدلك 80، شلون؟ أنت صار لك 3 سنين نايم بالثالث متوسط، أكيد غاش. هسه أحولك للإدارة. ست، على كيفك تقول يا الله، يا غش يا اداره. والله العظيم انا هاي درجاتي كلها بفضل الله وبفضل هاي الملزمه، الحقيبة الملكيه، اشتريتها وتجيب الدرجات. وشنو هاي الحقيبة الملكية؟ نوب اني مو منعتكم من أي ملزمة؟ ست، ترى والله العظيم كل الطلاب السكاكه تقرا عليها، وحتى هذا حسين محمد اول واحد صحتي اسمه هم يقرا عليها، مو صحيح حسين؟ اي والله ست صحيح، ترى حتى انا همين اقرا على الحقيبة الملكيه، لا عبالك. ولكم انا طالع ب4 وطلعتوا انتم السكاكه كلكم تقرون على هاي الملزمه، تقولون لهم من يشتريها على مود انا هم انجح مثلكم. لا مش بيكم، تقدرون تطلبون الملزمه من هذا حسابهم بالتليجرام موجود، او اذا تريدون تشتروها مباشر تلقوها موجودة متوفرة بكل مكاتب العراق بالصورة هاي الاخيرة.